السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد ووصفه جديده ان شاء الله. وصفه اليوم هي شوسون بالدجاج. صراحه كتجي رائعه، لا في العجين ديالها ولا حتى الحشو ديالها كتجي لذيذه. تابعوا معايا الفيديو ان شاء الله حتى الاخير باش تشوفوا كيف غادي يجيو هاد لي شوسون. بسم الله على بركه الله. غادي نحتاجو في الحشوه الشعريه الصينيه او الفيرميسيل اللي انا رقدتها في الماء دافي وخليتها حتى طابت. بالنسبه لهنايا عندي البصله مشلطه رقيقه، كذلك عندي انا ستر ديال لادانت اولا ديال الدجاج مطحون، انا طحنته على شكل كفته. وعندي هنايا قزبر ومعدنوس، عندي الزيتون مقطع طريفات خضر، وكذلك للتزيين غادي نحتاج فرماج مربع، وغادي نحتاج الحبه السوداء والبافون. بالنسبه للحبه السوداء سانوج. وهنايا عندي توم بودره كيف كتشوفوا معايا، واللي عنده هكا اللي ما عندوش الثوم بودره تعوضها بالدريس ديال الثومه. وبالنسبه للعطريه عندي تحميره شويه ديال الملح، نحاولوا ما نكثروش الملح. وعندي سكينجبير خرق ومعرق والابزار. غادي بالنسبه للعطريه غير معلقه صغيره من كل حاجه، ما نكثروش بزاف. بالنسبه للسكينجبير نحاولوا ما نكثروش منه، فقط هانتوما كتشوفوا قدامكم. الملح كيف قلت لكم ما تكثروش منه، اللي عندنا بزاف ديال الحويجات اللي هي مالحه. والا كانت عندكم البنات صوص صوجا ضيفوها حتى هي كتجي زوينه الصراحه في المذاق ديالها، وفي هذه الحشوه كتجي رائعه، غير انا ما متواجداش عندي. وهنايا خديت المقله ديالي غنضيف ليها الزيت. بالنسبه للزيت ضفت زيت الروميه. غادي نحيد هاد غادي ناخذ عفوا الابزار، غادي نضيفو للزيت، وغادي ناخذ البصله مشلطه غادي نضيفها حتى هي، ونديرهم فوق من العافيه على النار هكا مهيله حتى تدبال ليا هاد البصله، يعني طيح ما تبقاش واقفه. وغادي نرجع معكم. هنا انا وضعتها فوق من البوطه كيف ما كتشوفوا معايا، وكنبقى هكا كنحركها بملعقه خشبيه حتى تدبال ليا هاد البصله ويتغير اللون ديالها. وهنا ها هي البصله ديالي تشحرات ليا، غادي نضيف ليها الكفته ديال الدجاج اولا ديال لادان فحال فحال ضفتها ليها. وغادي نضيف ليها كذلك ربيع قزبر ومعدنوس، وغادي نضيف العطريه، نضيف التوابل اللي عندي كلها كيف ما قلت لكم. معلقه صغيره ديال التحميره، معلقه صغيره ديال خرق ومعرق، ومعلقه صغيره مع مرج ديال الابزار، وكذلك سكينجبير راس معلقه، والملح ما نكثرش منه. وهنايا درت الثومه بودره صراحه كتعطي واحد المذاق رائع. وهنا طابت لي الحشوه ديالتي، غادي باش نضيف لها الزيتون. بالنسبه للزيتون ما نضيفوه حتى طيب الحشوه، حتى طيب مزيان، عاد نزيدو الزيتون ونحيدوها من فوق من البوطه. وهنا انا حيدت الحشوه ديالي من فوق من البوطه. غادي نضيف لها هنايا الفيرميسيل اللي قلت لكم رقدتها اولا حطيتها هكا في الماء سخون. بالنسبه لهذا الفيرميسيل تحط في الماء سخون بزاف باش هكا طيح بلا ما نديروها فوق من البوطه تغلى تخسر لينا. هنا بعد ما حطيت الحشوه ديالي تبرد غادي ندوزو باش نحضروا العجين. بالنسبه للعجين غادي نحتاجوا ل 500 غرام ديال الدقيق، الفورص ديال من نوع ديال الحلويات، وكذلك غادي نضيف الملح كتبقى على حسب الذوق. عندي ملعقه صغيره ديال الخميره الفوريه، نحاولوا ما نكثروش منها بزاف. عندي 2 معالق كبار ديال الحليب بودره، وكذلك عندي ملعقه كبيره ديال المايونيز، وعندي ملعقه كبيره ديال سكر سنيده، وكذلك عندي معلقه صغيره ديال خميره الحلويات، وعندي الماء دافئ باش غادي نعجن، وكذلك عندي الزيت الروميه. بالنسبه للزيت نعوضوه بالزبده. وهنا غادي ندوز باش نعجنوها. غادي نضيف الخميره، غادي نضيف سكر سنيده فوق من الخميره الفوريه، غادي نضيف نيدو اولا الحليب بودره، وكذلك غادي نضيف كيف غادي تشوفوا معايا انا هنا غنستعمل ملعقه كبيره. علاش غيبان لكم غير النصف فيها، هي معلقه صغيره غادي نضيفها حتى هي. وكذلك غادي نضيف معلقه كبيره كيف قلت لكم ديال المايونيز،
وهنا غادي نضيف الماء الخميره والسكر ساينده باش يتفاعلوا ليا. وهنا غادي ناخذ باش نضيف ليهم الزيت. غادي نحتاجو واحد 2 معالق كبار ديال الزيت. وهنا هادشي علاش قلت لكم اننا ما نكثروش الملح، لحقاش المايونيز راه مالح شويه، ما نحاولوش نكثروا الملح في العجين، وكيبقى على حسب الذوق ديالكم. وهنا غادي ندوزو باش نعجنوا العجين ديالي ونرجع معكم. وهنا عفوا ضاع ليا المقطع ديال فاش عجنتها وكملت وبغيت نوريها لكم فاش غنحطها تخمر. ضاع ليا المقطع، ماشي مشكل. وهنايا بعد ما خمرات العجينه غادي ناخذ واحد القليل من الدقيق باش غادي نسبح هاد العجين، وغادي نسبحها بالمدلك كيف كتشوفوا معايا. غادي ناخذ الكره الاولى وغادي نبدا تنسبحها مزيان ونرجع. بالنسبه لهنا انا كملت العجين ديالي سبحتها. غادي ناخذ زلافه باش غادي نطبع هذا العجين ديالي. انا عندي الطابع البنات ديال العجين، ولكن جاني شويه صغير. انا بغيت نحضر هاد لي شوصون هكا يكونوا كبار شويه، وغادي نقاد هاد الدوائر هكا بيديا ونرجع باش نوضعوا فيهم الحشوه. وهنا انا وضعت الحشوه ديالي في هذا الاناء باش غادي نبدا نهز هكا معلقه كبيره ونحط في وسط العجين كيف غادي تشوفوا معايا. غادي نبقى بحال هكا كنهز معلقه اولا على حسب نتوما واش بغيتو هاد لي شوصون يكونوا عامرين بزاف اولا غير هكا شويه. ونبقاو تنحطوا هكا نستمروا في هذه العمليه. ونضيف لهم الفرماج المربع. ممكن الفرماج المربع تعوضوه بالفرماج المثلث او تستغنوا عليه مره، ماشي يعني ماشي ضروري، غير هو كيعطي واحد المذاق زوين مع هاد الحشوه ديال الدجاج، كيجي صراحه زوين. وهنا غادي ناخذ الماء باش غادي نلصق العجين على بعضياتها كيف شفتوا راه تهزات ليا، وهكا نضغط بالاصابع ديالي باش تلصق ليا العجين على بعضياتها. وغادي نبقى مستمره هكا في هذه العمليه. كذلك غادي نوضع الفرماج. انا هنايا خديت الفرماج كناخذ النصف ديال هذا المربع وكنبقى غادا بحال هكا حتى نكمل. كيف قلت لكم هذه المرحله صراحه بالنسبه عفوا الماء، هاد الماء ملي كنوضعوه هكا على العجين كتلتصق ما كتبقاش تهز معاكم. هذه مرحله. وهنا بعد ما كملت لي شوصون ديالي عمرتهم بالحشوه وساليت، غادي ناخذ هنايا صفار بيضاء وغادي نضيف ليه واحد الملعقه صغيره ديال الحليب اولا ملعقه كبيره. وهنا كذلك غادي ناخذ فورشيت باش غادي ندهن عفوا فورشيت باش غادي نضغط على لي شوصون باش ما يتحلوش ليا في الفرن. شفتوا كنعاودوا نضغطوا عليهم بالفورشيت كيعطيونا منظر، وكذلك ما يتحلوش بعد ما يتنفخوا كيف ما شفتوا. غادي نبقى هكا كنضغط حتى نكمل. وغادي ناخذ هذيك صفار بيضاء والحليب غادي نبدا ندهن الوجه ديالهم. صراحه بالنسبه لهاد صفار بيضاء كتعطيهم والحليب كيعطيهم الصراحه واحد اللمعان رائع في هاد لي شوصون. وكذلك الا عندكم صوص صوجا حتى هي تضيفوا واحد القطرات منها، حتى هي كتعطيهم واحد اللون ذهبي رائع وزوين. وهنا غادي نزين بالبافو، غادي نزين النصف ديالهم بالبافو والنصف الثاني بالسانوج اولا الحبه السوداء. بالنسبه لهاد لي شوصون غادي ندخلهم للفرن على 220 درجه، وكذلك المده ديال نصف ساعه. بالنسبه للفرن راني سخنته من قبل، وغادي ندخلهم يطيبوا ونرجع معكم تشوفوا الشكل ديالو. وهذا هو الشكل النهائي ديالهم بعد ما خرجتهم من الفرن. وضعتهم في هذا الصحن هكا ديال التقديم. شفتوا كيفاش كيجيو طيبين ومحمرين من الفوق، كيجي فيهم واحد اللون رائع. غير انا البنات عندي هنايا الاضاءه شويه ناصحه ما بينتش ديك اللون الذهبي ديالهم.
شفتوا جات الاضاءه فيهم وكيجيو كيلمعوا. هانتوما كتشوفوا كيفاش دايرين داك اللمعان ديالهم، كيجي غزال، كيجيو هشاش ورطبين. صراحه العجين رائعه. هي اللي كنعتمد عليها هكا في لي شوسون. ممكن تستغناو على الحليب بودره، ولكن كيعطي واحد القوام زوين في العجين. هانتوما شوفوا رائعين صراحه. جربوهم ان شاء الله وينجحوا معكم حتى نتوما، وتخليو لي التعاليق. قلت لكم تخليو لي التعاليق على هاد لي شوسون كيفاش جاوكم. وهكذا نوضوا نحيدوا العكاز ونحاولوا نوجدوا شي حاجه نجربوها لرمضان ان شاء الله. وهنا غادي نفتح معكم وحده باش تشوفوها كيف جات. راه باقا سخونه. شفتوا هشيشه صراحه غزاله من الداخل، كتجي قطنيه. القوام ديال العجين كيجي قطني، كتذوب حتى في الفم. البنات ملي كتبداو تمضغوا فيها صراحه كتذوب، كتجي خفيفه. شوفوا الخفه ديالها صراحه اروع لي شوسون واحسن ما جربت. هنا كنقول لكم شكرا على المتابعه ديالكم للفيديو، وكنقول لكم شكرا للتشجيع ديالكم، وشكرا للناس الجداد اللي دخلوا انضموا للقناه ديالي. كنقول لهم شكرا لكم.